شايف من تحب انسان بس ما تقدر تقله، تفرفح روحك من يفوت منك وانت تنظر له، وخصوصا لو يسلم عليك. هنا العلة والذلة، لسانك بيتحس معقود، اش ترد عليه؟ شو تقول له؟ حبيبي، رويحتي، نبضي، يا بعد العشق وهله، وكل ذن وتحس تقصير، وسلامك بفرس خله، لليوصل لحد البيت وانت الايد رافع له. الله الله عليك. والثاني يمتى يعود وتظل ساعات تحسب له، ليش اللي تحبه تقوم من العصر تسهر له؟ وليش تبسمره باشعار وعن حبك ما تشرح له؟ صفحتي منه حس ملت. نعم. تقول لي كافي تنشر له، اللي بقلبك طاب وبراسك وبصفحته شبيك مكتوب.